بلا يما يماها لو كان ما ديروش la chaîne واحد فيكم ما يطلع بالك هو. يا اخي الشعب يا اخي حاجة ما تكفيهم، كل يوم في التطبع حتى الطرولي ما تلقوهاش، رجعوها في راي يا محمد سيدي. وشنو هذا؟ با با با. يا فتاح يا رزاق، نار تخزر فيا انت غير نولي للدار. مسكين هذا المهموم تقول راه يخدم على 10 ملي عرفتو هو مكرفس حتى لليوم. باينة هذه العزوز، باينة يا لطيف، اذا نظرها الجن تاعها تطرطق كي البومبا. ايوي صحابي كاع راحوا لكندا داروا التاويل على عمرهم، وانا كل يوم نقابل الروحانية هذه يا اخو. بسم الله الرحمن الرحيم، مع الصباح يا فتاح يا رزاق، ما ربحناش على الفيغوره ديالك نربحوا على صباطك البوري هنا يا اخي. وتش الميزيريه يا اخي. شوي ديتنا على صباح ربي. يعطيك الجن يا وليدي، ملي ركبنا وانت طاير واش حسبتك تسوق الصاروخ؟ بنا هدايا. وش بيه هذا حاسب روحه في طيارة؟ راك شو يا سيدي حبي يطير يا صح غير جناحتي. هضروا هضروا هضروا، عندكم الحق، هضروا، فرغوا فرغوا هضروا. واش كاين؟ ما لازمش يفرينيو. واش عم بالكم ما يمشي على moquette؟ هاي اللي ما عندناش يحكم الترولي يحكم الطاكسي. هاي والله غير تحل واحد فمو غير دوك يهبط. ها روح. ماشي ماشي ويا ديني. هو معاك انت c'est pas possible. اهبط اهبط يا خويا يرحم والديك. اهبط اهبط، حلنا الباب الله يعيشك. ممنوع اهبط. راني مغصوب. هو انت l'arrêt تاعك ماشي هنا، l'arrêt تاعك لهين هين. ايه على بالي l'arrêt ماشي هنا، عمري ما طلعت معاك. علاش هكذاك؟ راك هاربه، راك هارب. والو درت كاش عمله؟ والو درت كاش زبله؟ والو احكي لي واش درت خليك تطلع. والله والو يا خويا. علاش هكذاك؟ يا ابو بريطه نعم خليه يطلع. خليه خليه هاي يطلع هاي. صح يا خويا يرحم والديك. واش تحب واش تحب؟ عندنا بابا علاه. ميت مصيبة انت. يرحم والديك، يرحم والديك، راني مخصوص، الله يعينك، رايح للسبيطار. لا هضروا معايا يا خاوتي، علاه هكاك علاه؟ لا والله رايح للسبيطار والله. هيا الله طيب. اسمع انت يا مشغول. نعم، السلام عليكم. السلام ورحمة الله، وين تروح؟ راني مشغول اخويا ومغصوب خويا. وحنا واش رانا نديرو هنا؟ رانا نلعبوا هنايا. ما قلتش هكذا يا العزيز. لو كان درتك هكذا بلا يمها ما طلع فيها. هاي علاش واش عملت؟ غير نخليك تجري الريق تاعك ينشف. اخي لو كان درتك هكذا والله ما طلعها. خلص دركا هيا. ما عنديش الصرف. ما عندك صرف؟ كاين صرف نصرف لك، اجبد يماهم. ما عنديش الدراهم. ما عندكش دراهم ومن الصباح وانت تحل فمك؟ ها روح لهيه ومن بعد نتفاهم معك، امشي ليه. صح اخويا صح، يرحم والديك. طبع ولا ما نديروا يا وليدي هذا، وحنا هكذا. ولا تركبها في trolley s'il vous plaît. هذه هي الدنيا يا ربي يفرج، وهذا ما شفتوش مسكين غير نطبعوا. كاع مساكن، رانا كاع مساكن. والله غير انسان مليح غاية، يعني لاباس، راجل تاع الصح. حتى شوفور شوف كيفاش راهو يجري بهذا السوقان هدايا نلحق بلا من غير وقت. تعرف انا ظنيت ال permis تاعو جابو من الالمان، وقيلا تخدم في الالمان. نعم من الالمان. ايه من الالمان. نعم. ماشي من طولقه. طولقه وين جاب طولقه الالمان؟ انت كان شوية. بس والله ما طلع عمر، اغلق الباب عمر، والله ما دير la chaîne، والله ما طلع ريح. هيا ديروا la chaîne واحد، شوف ما ديروش la chaîne واحد ما طالع. ça va؟ هاي انت من اللور، انت من اللور. هيا انت زيد لها. هيا انت هاي سقموا روحتيكم يا اخي، هموم يا اخي. هيا اطلع يا بعقل عليكم، واش بيكم هاي؟ هيك رواية mais c'est vrai، زوج من الناس وطرولي راهي فارغة وقاعدين يطبعوا عند الباب، ايش بيكم هبلتوا؟ ها؟ يا اخي عباد الله يا اخي. عمر روح. انا ما طبعش، لو كان ما طبعش ما تحلانيش حياتي كاملة وانا نطبع. والله واحد فيكم ما نعتقو يا اخي، غاشية لا زواج لا دار لا دوار وانتم عقابي. والله العظيم غير واحد فيكم ما نعتقو، غير ندير فيكم ال tir اليوم. ها استنى تشوف. بو لو كان ما نطبعش انايا والله العظيم غير هنا تقعدوا en panne 30 سنة وانا نطبع. يا خويا علاه حتى دوق نجي feu rouge، هيا نعطيها شوية vitesse. هيا نخدموا يرحم والديك الصحة. واش يحبس واش يحبس، ما كانش يحبس هذايا. ها يا سيدي ها. يا ربي حتى ال feu rouge ضدي ما صابش وقتها يشعل كي راني جاهز انايا. يا شوفير يرحم بابك بروسية عليا انايا، احرك ال feu rouge. اسمع اسمع، احرك ال feu rouge انا نخلص. هاوليك ها. ها يا خويا يرحم والديك علاش؟ هيا هيا احرك ال feu rouge يا خويا، انا خلص انا خلص. كنت قاعد نلعب بابك. يا ابو قلطه عيط له. اسمع يا حاج مشاكل والله العظيم ما نحبك انايا. تحكي وحدك. انا رايحين. هيا خلاص لا تشدوا علينا يرحم والديكم، ما طلعوناش الكازا. روح روح. يا خويا ها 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 هذا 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 غير روح. استغفر الله، هذا نهار مبروك وقلت ما لحقت كامل. مازال الحال، سوق الفلاح راه مازال مغلوق. بيك تقلق في روحك؟ وانت كاش ما راك فاهم والو انت. واش تحب تفهم؟ فهمنا. نفهمك. ايه فهمنا. فيها واش فهم. كاين؟ انا رايح نسوق الفلاح انايا. ما خلصت انا عندي بلاصتك شغل. وتزيد تحل في فمك. وعلاه خلصت عليا انت؟ خلص ومن بعد واش كاين؟ كيفاش واش كاين؟ ان شاء الله. احبس احبس. انا عم نخرج. احبس احبس. والله شوف بعد ناكلك ناكلك. تخلعني انت، تخلعني انت. يا اخي فاتشا صباح وكسرنا في دماغنا انا يا اخي. déjà بلاصتو ما خلصهاش يزيد يجي. واش بك لاباس عليك؟ حاج مشاكل. واش كاين؟ هاي هاي خويا عندي هضره معاك. هاي ايوه انا جيت خويا، واش كاين؟ واش بيك هيدا مقلق؟ واش بيك؟ بغرضك يا خويا بغرضك. واش بيك هيدا؟ هاي راح تشتيوه دوك تشميشه وبعد تروح تشميشه تولي شتيوه بغرضك. surtout الصباح نعطيك انا عقلية، الصباح لازم ديما ديما بالعقل بالعقل. العشية non، العشية بالعقل تاني mais quand même بالعقل بالعقل. شوف شوف العام فيه 335 يوم. نعم اسمح لي يا سي، العام فيه 365 يوم. شوف حتى العام وزادوا له. نعم زادوا له. واش دخلنا بعد؟ واش كاين كانا؟ هيا هنا هيا. ايوه هاي لك يا الحميمة، روحي ورواحي. كي تكمل معاه بعتوه oui زادوا له. اروح اروح. جيت يا سيدي، واش كاين؟ اروح. واش كاين؟ تعرف واش راه مكتوب فوق الشوفير ولا ما تعرفش؟ إيه لا حيدك حيدك، انا عارف واش راه مكتوب. ممنوع تتكلم مع السائق. وانت واش كنت دير انت؟ واش كنت دير؟ يا ودي انا حيدك. قلت لك ما تهدرش مع الشوفير، ممنوع باش تهدر مع الشوفير. ايه وبيناتنا هذا شوفير بيناتنا. مالا واشنو هو؟ يا سنة واش راه يدير تما؟ واش حوست معايا انا؟ شوف من واحد لواحد. بلا جد، شوف والله ما تسلك هذه. الحاج مشاكل. شاف هاي لك والله ما راك سالك. داخل نولي لك نتايا. هاي وين رانا رايحين يا ربي سيدي وين؟ لا c'est pas possible. اسمع شوف او باتو هنا الا باش لك تسكاركو نروح للجبل ما نطلعش في هذا الكار هدايا. اسمع يا سي، انا كان عندي permis و poids lourd. انا هو اللي واسط باري داكار يا سي. قالنا يرحم باباكم كل واحد قلبه وين راه. بعد بعد بعد. وحدك في البلاد يا الحاج مشاكل. هاني جاي هاني. ارواح ارواح. دخل نوريك المشاكل. اربح اربح. هاني جيت يا سيدي، واش كاين؟ مالا قلت له بلي عندك ال lourd يا. نعم. مالا انت شوفير يا. نعم ما تعرفش طيب الشوفير. ما نعرفوش انايا. واسي باري داكار يا سيدي. الله الله. ال lourd يا واحد المغفل. نعم. الناس يرفدوا فيه الحديد وال ciment، ما يرفدوش عباد، احنا نرفدوا العباد يا عبد الله. وعلى هذا léger هذايا. ايه transport en commun هذا ماشي léger. اسمع اخويا يرحم والديك. ايه. انا راني مغصوب. إيه؟ ومشغول. إيه؟ باش نروح للسبيطار. واش عندي لك انا؟ إيه قول له يصب شوية. باش تروح للسبيطار؟ نعم. واش تضحك؟ يا عمر الراجل رجعنا ambulance يا بحالك هذا. بعد الشر علينا من l'ambulance. اسمع وهادو كامل مرضى، هيا روح direct انت لجوانفيل، روح سبيطار دابل. اسمح لي اسمح لي يا العزيز، هادو ماشي مرضى، انت اللي مريض. يا هيا لهنايا، هيا لهنا. سلكت يا بنتي. ها؟ سلكت ها؟ يعطيك الصحة. واش كاين؟ بالك هو بالعقل لا ولا شانه؟ راني نقول لكم لا شانه نقول. لا عقل انا نقول. ولا بلا يما واحد ما يطلع هيا. ضروري تاع يماك واقيلا. الصرف من فضلكم ها؟ الصرف انا نقول لكم ها؟ واش كاين انت؟ ايوا انت ثاني. حلوا الباب واشنو انت ثاني؟ واش انت عم بالك نخدموا عليك نستناوك حتى تجيو يا خويا وراك ولا الصرف من فضلكم ها؟ الصرف انا نقول. تحيا الرزاق. وين تروحي انت يا؟ ها؟ وين تروحي؟ عندنا لك هيا عطينا ticket وخلاص. وين تروحي؟ على ال terminus. شبيك انا باش نلفك تخدم علينا؟ ما صلاة. صح. انا ما خلصتش انا ما تخلص. ما خلصتش. وعلاش ما تخلصش؟ عندي l'abonnement كيفاش؟ إيه انت تقول عندي l'abonnement يا اخي figuré يا اخي. يا اخي figuré. يا لطيف يا لطيف وجه الكاتشة. بسم الله الرحمن الرحيم صباح ربي يا اخي. خلاص علينا. شوف نجي لك نعمل كاينك ها. واش بك؟ شو طلع يا اخي؟ حبيت تولي كينغ كونغ. اسمعوا ما تنرفونيش والله العظيم غنحبطكم واحد بواحد ها. يا ماما تحبطنا. ضروري هذه تاع الشعب ماشي تاعنا الناس. الشعب اسمعي راكي تحلي فمك بزاف والله العظيم حتى تحطي يا. واش واش راكي تاكلي في روحك؟ ياكلك من العينين ان شاء الله. اسمعي اسمعي خسر لك خلقتك انا خسر لك خلقتك. بالك يا عمر يا ديوان يا عمر يا عمر افرد يا رحمة يا عمر ماشي نقول لك كيما اسمعي يا بركة حماو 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 يا عمر يا عمر احنا يا عمر وين تروح انت؟ كيما تبغي انت. واش اللي بقى عليهم بغيت تكمله لي نتايا؟ وين تحب تروح؟ وين تبغي نتايا؟ واش من l'arrêt تحبط فيه يا محمد؟ شحال عندك من les arrêts هنايا؟ عندي 70. واش دخلك انت تاني؟ مالك وين يكمل هو؟ تجي معايا للدار. وعلاش لا لا؟ تاع وجهك الا تجي معايا للدار. هيا اطلع بيماهم 40 دورو. هيا زيد فيه القد، زيد 100 فراك هنا. 40 دورو. 40 دورو ايه. عندكم الدراهم ما تركبوش تروليات. تاكل في روحك. امشوا على الكارع، تاكل في روحك. يسكت يسكت. ايوا دوك نبقاو هنا اخويا. اخويا باينة معاكم صح، باينة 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 باينة. واش حبك باينة النبي يقطع حوايجو معاكم من القلق هذا. وين راكم رايحين بهذا القلق هذا؟ وين راكم رايحين بهذا القلق هذا؟ وين راح يديكم هذا القلق هذا؟ c'est pas possible هذا القلق هذا. تنزادوا بالقلق، تعيشوا بالقلق، تاكلوا بالقلق، تموتوا بالقلق، تزوجوا بالقلق، تلقوا بالقلق، تقلقوا بالقلق. خلونا يرحم والديكم صح يا اخي. حنان انا ماشي مقلق يا خويا، غير اليوم برك راني مشغول. عندي واش تحب نقول لك؟ واش تحب نقول لك؟ انا خيرات ما تكثر. وعلاش يا خويا وعلاش؟ ممنوع تهضر مع المقلقين. هيا روح ليه روح ليه. عمر roule accélérer يا خويا عمر accélérer. الموسيقى ايه وتشي الموسيقى خلاص ما سمعناش والله العظيم الا كتب ربي غير داخل كندا ما كندا. اسمع اسمع اسمع، نقول لك حاجة، الكندا بالعول البيبان ديالها ما عندها ما دير بيك. كنت كندا. طوماطيش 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 البحيرة وانا نبغيك يا خيره، طوماطيش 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 البحيرة وانا نبغيك يا خيره. ايه حي نندم على الكندا. وطيت فوالي. اسمع اخويا دوكا واشنو بالعاني هذا. طبع معايا طبع معايا. واش نتبع معاك يا رحمة؟ فوالي رايت فوالي الله يدخل هذا. شوف فيها واشنو كاين؟ شوف الزيت يا اخي، شوف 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 تقدر روح شوف شوف شوف. الحاجة واش عندك البيع؟ عندي كلش، عندي سلعه تاع تايوان. شوفي على كل لون، شوفي شوفي الاخرى. شدي هكذا دوق انت. جان جان، خليني نقعد شوية باش نساوم معاها يسجيك. jamais 30 سنة وانا قاعد هنا. 30 سنة وانت قاعد هنا، مازالك jeune، زيد 40 سنة واحدة اخرى، العمر طويلة. يا الله. حي ندب عليا. واش كاين؟ شوفي قلتي تايوان. والحاجة مضريه تجيبي تاع فرنسا، كيف هاد المرة تجيبي تاع تايوان؟ شوفي حسيتينا هذا هو الحاضر، دوك دي ولا خلي هذا اللي جابوا لي. مضريه عن تاتشي تشري لنا عليه الشيطان. إيه، شوفي واش كل اللي يعجبك، هذا ولا هذا؟ واه تاع ماكياج هذه. ايه هذه خير واقد. شحال هذه الحاجة؟ 25000. حاضر. ايه وتايوان ذبحناكي بعد الغلاوة ولا حاجة وليتي كيما الاخرين. تايوان اللي بعيد على فرنسا برك ما بصح مضريه سعدينا الحاجة عليه الشيطان. تايوان وين راه؟ بهم اللي تروحي للحج باينة. إيه، 6 سوايع على بابا. وين راهي الزيت هذه؟ انت راك تشوف فيها. هيا قضي عندنا شوك يا حمادي. وين راهي الزيت؟ هيا نروحوا برك. هيا يا سيدي هذا خلي. لا اطلع من هنا. وعلاه اخويا؟ هيا روح يا سيدي. هيا الشوفير يا الشوفير، ولا خربتو هنا اليوم؟ هادي محنا بصح. هيا هضروا شوية انتوما. هذه طرولي، هذه واحد يبزنس واحد يتضارب، كل واحد هذه طرولي لوندوني. هذه محنا متفاهمين على رسالنا، تفاهموا على رسالنا. قصر شي وسكتي. هذه محنا. عيطي عيطي. محنا كبيرة رانا فيها محنا كبيرة. غير انت برك من السوفر ليك من هذيك الحمام. وهذاك شوفير. ولا واحد يحضر معاك ولا واحد يقلع قلبه. هيا يا شوفار نباتوا هنايا. يا شوفار يا سيدي خلينا نروحوا. اسمع اسمع، او حسب روحك في صالون كوافير يا عباد الله. لا يا اخويا رحمة الله راني مغصوب. خف روحك. مريم محمد. سكارة كي طلعك ويدير فينا المنكر. لا لا راهو يدير فيا انا المنكر، ماشي ليه ماشي عليكم. يا اخويا يا شيخ بالك ما كان ما دخلك. تياتني يا العجوز. اسمع يا سي اسمع. واش هذا الشوفير ما ديماريش ولا مباتونا ولا؟ راك تشوف راه يوجد في روحه، تقول راه رايح للعز. راه واسي فيا واش حبيتم؟ واش بك؟ الغمة راح نموت راح نموت راح نموت راح نموت. الموت؟ شكون هضر على الموت؟ شكون هضر على الموت؟ الموت اسمعوا، مرحبا واحد يموت لي هنا، ما نكونش واحد يموت لي في الكارت نتاعي، هذا الكارت تاعي يا سي، ما كنت تموتوا لي هنا، تحبوا تموتوا، موتوا على روحكم، روحوا تموتوا، هاو ساعة موتوا برا، ما تموتونيش هنا، رد بالك واحد يموت لي هنا، تسمع؟ انا هضرت معاك. عندك الحق سي شوفير، عندك الحق. شوفير، انا شوفير، صح يا ربي، انا شوفير، 30 سنة خدمة شوفير، صح يا ربي، هاد الكارت تاعي، هاد البيس تاعي، انا هو المعلم، انا هو المعلم. عنده الحق، هو المعلم تاع الكار، وانت واش دخلك؟ شوفي لو كان جات لي انايا والله الكار ما يقلع، غير نحبطك. نعم نحبطك. ما دير والو. استناو استناو، شوفوا دبانه بس حق الزغط، اللي يزغط برا راكم تسمعوا. عنده الحق عنده الحق، دبانه ما تزغط يا خوتي. علاش هكذاك وعلاش؟ انا راني مشغول، مغصوب مغصوب، فهموني يا عباد الله. مغصوب؟ كاش واحد ماشي مغصوب في هذا الوقت. ماشي مرسيدس دايما مقلق والله العظيم. روح شري مرسيدس ياخذ تاكسي. والله احنا مالفين بالترول يا خويا، مالفين. دبانه. جيب فليتوكس خطره اخرى معك. جبانه ما تجوش، ما ياكو هكذا جبانه ما تجوش. شنو هذا؟ تاكلوا روحكم، ياكل لحمكم ان شاء الله. شوف يرحم والديك العزيز، اسرع شوية. واش un petit peu de gaz كيما يقولوا. ها الله يعيشك خويا، يرحم والديك باش نلحق للسبيطار، ولا ربما توالم نصيبو غالق. اسمع اللي قلته من قبيلات، والله نقصر معاك برك. معمولات يا ابو بريطه، بولوت بولوت. انا عارف بلي انت شوفر قدر كاع لاباس بك، وما كاش اللي يعني يسوق بحالك هنا في البلاد. يرحم والديك اخويا. يا زيد له شوية، زيد. فرات فرات، راني فرات، راني فهمت الوقت. عندك problème انت صح، عندك problème ما غير طاكسي. حبس لك طاكسي، كاين طاكسيات، كاين طاكسي خد طاكسي، كاين طاكسي صفر، كاين طاكسي كحل، كاين طاكسي خضر، كاين طاكسي خوخي، كاين طاكسي خد طاكسي محمد وهنينا، خد طاكسي محمد. يا اخي حالك. عمي بو رامي تسلمي. يا ابراهيم التوم، جبت التوم. توم التوم، جاب التوم، جابوه. لا غير تشرب قهوة معاه ماشي خير. التوم ما بقى غير التوم، اليوم نشرب بكم الخل انايا. هيا اسكتوا هيا. البصل وما يشبع. بوبريطه والله غير طيرها لي، والله غير ندير مريض بها. واش كاين واش كاين؟ شنو الماتش هذيك خطره يا اخو؟ مش هو، انا عرفتها بلي l'équipe nationale اللي يجوا لهنا يكسلوهم، ما فيهاش. d'accord التوم، صبت لي شوية التوم. شنو l'entraîneur تاعنا ولا غادي حاجة مليحة؟ التوم يهضر لي على l'entraîneur. دخل l'avant-centre هذاك deuxième mi-temps. انا كنت ما على بالي باللي كي يدخل l'avant-centre هذاك يتبدل كاع اللعب، انا على بالي باللي ما يقوموش معنا لهنا. البصل اللي جبت لي c'est pas ça. شو deuxième but اللي ماركا هو شباب يا اخو. كنت راح نتليفوني لك تما يا شيخ. هو عاقلكم يا ان شاء الله ما عندنا زهر يا اخو. شوف اللي ما عنده الزهر، انا هو اللي ما عنده الزهر يا رب العالمين. وعلى هكذاك واش راك دير انت؟ واش قاعدين هنا علاش؟ اطلع في البيت، اطلع. شفنا شوية هذا من بطاطا، جبتو يا اخو؟ شوية بطاطا. مش عارفني مصباح ويهمت فين. لوبيا ما تكونش bien، لوبيا طيابه. هذا واش حسبنا؟ حسبنا esclaves ولا ندوروها للغربه؟ ايه شو احترام هادو، ماشي رجال هادويا. اسمع، الرجال راهم هنا السي. لا باين عليك. اسمع مهبوله انت، كاين اللي يهضر مع سي عمر الشوفير. الله يا سيدي سي عمر الشوفير، سي من عندك انت الشوفير. اسمع خلينا شوية. حبيتوا ديروا ناس انسانه ولا واش؟ ديروا رايكم فينا ولا ما كاش؟ اسمع الحاج قادر الحاج اللي قادر. بلاش يا هم سرقوا لي ال portefeuille، سلفاي داو لي هذه دعوة النساء، حتى واحد ما يخرج. انايا شربت العيط. شبع ليا. شوف les Africains اللي يجوا لهنا عطوهم طريحه، واحد ما يروح سالك. عندنا فيهم يا رحم باباك. اسمع خويا، العشية كي تلاقى معاه، تلاقى معاهم احكي لهم الماتش. ودوك يا خاوتي راني مغصوب على هكذاك، وعلاه تخليوني هنايا وعلاه؟ واش راك دير هنايا؟ صار الحرم هذا الحاج. تعدي الماتش تاعكم. واش راك هبلتنا، روح اطلع. حط. امشي يا اخي، ما جبتو هذا، ما جبتو. اسمع يا شوفير، ارحم والديك، علاش عطلنا في الوقت هذا؟ يرحم بابك خلينا نروحوا. واش هذا بغيتوني mécanicien؟ اسمع تاع البريطه نهضر معاك نتايا، ايه معاك نتايا. عندي كاسيطه جوزو تشوفوها. جوزو عمر. هكذا. جوزو عمر، يعطيك الصحة. على خير. يبقى على خير حبيبي. العشية بالك العشية. فهم روحك يا شوفير. ولا هو يفهم، ماذا به يحكي له المقابلة كاملة، يحكي له لقطات الله الله تاع المقابلة وراه خفلات. او ما تبغوش نهضروا مع بنادم، بنادم ما تبغوش نهضروا معاه يا اخي. بحنا يا اخي، حنا يا اخي الطرافه. واش عندي انا في غانا، ولا تربح ولا تخسر ولا تندب كاع. او شو ولا تحب تلعب ال football يا اخي، روح للصطاد. Bon معليش يا جماعة، معليش اسمح لكم. ها يا سيدي، حبوا تحبطوا، هيا حبطوا، هيا قبل ما نضرب مرايا. هذه طرولي، هذه تسموها طرولي. واش عليك؟ كوش ما تحبطوش، ما تشربوا، ما تاكلوا، تسمى صايمين. صايمين oui. طيب بريطة تبع تبع اخوك تبع. ايه هاو جات اسطوزه وجمعته، سقم روحك قاده وعس مليح. عليه عليه هيا قاده. دوسما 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 يزباش. واش اسطوزه؟ سلبي لهم نتايا. واش سلبي والو؟ بالك الروندي، هذا الروندي. واش تخلص؟ اسمع الروندي. يا بحال مالفين هكذا مربيين. واش ياكلوا؟ تكشف. واش ياكلوا؟ كاسكروطات. ايه اسمع يا خويا، نباتوا هنايا ووقت الماكلة حاج مشاكل. هيا احكم بلاصتك، هيا احكم بلاصتك قلت لك. اسمع انت روح لل guichet تاعك. انا نقول لك احكم بلاصتك، خلينا واش ما كاش اللي ياكل. هيا احكم بلاصتك يا عمر، كل بعقلك ما تعرفوش حاج مشاكل. هرس يا عمر هرس. ليه هرس راسك؟ ليه تاكل قط مسلوخ ان شاء الله. يا واحد المصحة. شفتوه؟ ها امرار راهي تهدر وانتم ما عندكمش القلب. هيا يا اخي. هاي يا ابو بريطه هيا. استنى يا عمر، ياك على بالك حاج مشاكل دائما من اللي طلعوا يديرنا في المشاكل. اسمع الحاج مشاكل تريح tranquille ولا غير نهبطك. ها او انت عارف. اهلا صحة. با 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 اخويا ماين عليكم ال chauffeur وال receveur هذايا سمحوا في الشعب لهنايا وراهم يخموا على كرشهم، تاكلوا الراجل اللي راجكم يا الملهوفين. يا اروح اروح. واشنو هذايا؟ Attends, on va voir. استنى. طويل هذا دو خدامين هذو خدمها بالله. ايوا يا عباد الله، زوج عباد وصلوا فينا حاله. واشنو هذا؟ انتم باردين قلوب ولا واش؟ ها؟ اسكت انت يا عاب نوادر. اسكت قال انا نقول لكم والله غير اليوم نفريها معاك. وانت واش راك دير يا ربي العالمين؟ على ما والو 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 والو. شوف اليوم ما تفرش، تعرف اليوم ما تفرش. اليوم ما تفرش. واش كاين؟ حبيت تضرب ثاني؟ كبير عليك، كبير قدرو. واش تحب؟ حبيت نخلص لكم السندويتشات باش نروحوا بالخبز. صح. خليه يخلص الدار. هاي الحاجة وخلصينا. ايه خلصينا قاده خلصينا. هيا اطلع هيا روح البيت روح. هيا. حط اثنين حط هيا. حط اثنين حط. والله غير خالصين والله غير خالصين. هذا الحاج مشاكل راه يعطون فيها ريح توصل. يا بتهبني ولا؟ قاعد واش بيك؟ او راح داخلوا خلصوهم يا اخي خلصوهم. تخلطت كاع والله غير تخلطت. دار فوضى هنايا. تضحك ابو بريطه راك تضحك. يا اخي خالصين اش بيك؟ خالصين درتو ديك على تقولي خالصين. والله غير بتاكد كي كلتو. المصفر تحوس عليا راك خاسر في لافير غاني جاياتك. بعقلكم يا بالعقل. او هاز بالك على الكاسات يا ولد. اطلقوا يا حبابك. ايوا اطلق. ايا اطلق يدك اطلق يدك اطلق يدك قلت لك اطلق يدك. زوزو شدي زغرتي. يا ريسيفر يا شوفير زقت عليكم. بريس راهو حابط الماكلة اللي كليتوها راح تقييها لكم. اروح هنا حوس عليا انايا. اروح زغرتي زغرتي. واو واو واو. كاش قهوة. demande. حوس عليا انا ما ساقريك على بالك ما ساقريك. هيا مشي طلع اخي complexé يا اخي arriviste استنى نبرد حبيبي استنى. انا اللي نتبنك ما تهضرش معاها نقطعك انا. امشي دفن. ما تهضرش معاها. موراك رجال موراك رجال. تسقالي نتايا تسقالي. صحاب طرابانتو بوندات خلات هذيك صحاب السبور هادو دايرين لنا طويش وهاد النساء هادو اللي منايا كي طيابات الحمام. بسم الله الرحمن الرحيم. وانا رايحين وين؟ وانا رايحين؟ يا ويني مخذوني سكر البيبان حط الريدوات اسكن البوليس اليوم مو قلب اليوم نقلبها. ها وي حب هكذايا. استنى. بطل دخان قلت لك بطل دخان. تعرف هذا الدخان هذا؟ او راح البيس او يتمشى وحده. او يتمشى يا عمر وش بيك؟ واش تقول لي او يروح هابط هاوليك ها سرقوه لنا الا ما على بالك. يظهر لك الفاتحة ما عندي وين يروح. يا عمر وهذاك ماشي تاعنا هذاك. ماشي تاعنا هذاك. وش بيك راك مريض راك ça va ياك كليت شبعت. هذاك هو البيس تاعنا سرقوه لنا. ما راكش تشوف راهم يدوا في البيس. يا يدوا في البيس. روح يا شوفرتي يعطيك الصحة. Allez, tout le monde à la poussée. Allez, à la poussée. شعلتنا كاع الكار هذا. راني خايف غير على ال magnéto يا خويا عمر، ولا غير ال magnétophone هذاك الكاسيطه هذيك سطايفي مهبول عليها انايا، لو كانت تخطيني هذيك نموت، ما عندي حتى ال magnétophone. ال magnétophone تاعي راه في الكابينه داتولي. وين؟ يا شوفير اديها وين تحب انت، وين تبغي انت، اديها للبحر، اديها للبحر. اولو ليلي اولو ليلي يديها على الفرق بل والله ودي هي اولو ليلي. يا ودي الامريكا ما تاخذش عليه يا. لا لا وين الامريكان؟ اديها على l'Algérie، اديها على ال commissariat central، طلعها على الاخمر، اليوم ما تفراش، غير هنا، تعرفوا شنو؟ الراس في هيا بركة هيا بركة، القطر بزاف هيا. شنو؟ انا حسي بورتي وعييتنا، هيا. ايوه راح فيها. سير حاج تدخل بالله بتاعنا. قول لك حاجة. واسلم. خبز راحت. ما تشوف يا حاج حبس. سيبورتي معانا تزهى. اقلب اقلب يا. فرانسيس ديالك حلوتها، فرانسيس ديالك حلوتها، ديري كيف هديها هديها. حلوتها يا كندا. اديها للبوليس. حلوتها ديري كيف زمان. راحوا راحوا. ديري كيف زمان. 36 من الفايدة ما قالوا. فرانسيس ديالك حلوتها، ديري كيف زمان والبرمالية. ايوه كيف زمان والبرمالية. فرانسيس ديالك حلوتها، ديري حلوتها، ديري كيف زمان والبرمالية. ديري كيف زمان والبرمالية. حبس حبس. يا درنا كريم، درنا كريم. يا درنا كريم. جيب المفتاح جيب المفتاح. افتح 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 افتح. يا عمر خويا انا عييت يا خويا. ما تخافش يا ابو بريطه ما تخافش. انا عييت يا عمر انا عييت. هذا groupe pirate، هذا groupe pirate، هذا كان يسرق الطيارات، يسرق الطوموبيلات، يسرق العجايز، يسرق الفيلات، دوكا يسرق البيس. ها ماني مسلمة هنايا، هاي مسلمة. ايوه هلي هلي. انا خايف على ال magnétophone والكاسيطه يا خويا عمر، يا عمر. ما تخافش نسيبوهم يتباعوا في السوق. يا شوفر يرحم والديك بو وراك دايني، حطني عند ال marché، عند ال marché حطني. واش بيك بو عليا، انا حي عليا، وشنو هاد الهم هذايا؟ وين راح دايني انا؟ حطني عند ال marché. يا الشوفير الله يخليك قدام الحمام فلاوش، إيه عندي rendez-vous مع الكياس، الله يخليك صحيتو. يا الحاج ما تنساش تدي معاك هدايا، اغسلوا ردود ابيض الله يسجيك. والدعوة بدات تخشانا. اسمع اسمع اسمعوا لي مليح، ها الكل حقكم بالواحد، بصح قبل ما تلحقوا انا ندخل الاول. ها يا وليدي حباس رجلي وجعوني يا الشوفير، وش بيك؟ واش يوجعوك رجليك؟ سبيطار هنا ولا حمام الواد؟ يا وش هيا تنطوز اللور. انا ما دخلنيش روحي. هيا اسكتي علينا. la boutique خليتها مسكره. الشيطان يا شوفير، الناس قاعد تحلل فيك. نعم الشيطان يا شوفير، البوتيك راهي جدك ديك الحمام انت قاعد فيك. انا la boutique راهي مهرسه، سرقوني للبيت هنا والدنيا ما ناكلها ما والو. حبسني يرحم والدي. نحي واش راك حرقت لي يا شوفير. هدر وحدك هدر. يا شوفير حبس لنا. ولا حبس يا شوفير، حبس ولا كسر الباب. حبس. واش راح تولي شيطان ولا؟ حبس يا شوفير. كسر حبس. لا يا حاج. ويلي راه بعد. ادينا ريو جانيرو ولا واش؟ بالك انت يا بالك. واش بيك واش بيك؟ جيت اول خطره للدار نخطب وانتم تضربوا بيا بالك. نضربوا عليك. حبس يا شوفير، حبس. العريس مات، العريس مات. جاي يشري ال costume تاع العرس. شوفير حبس يا شوفير، حبس. العريس مات يا جماعة. حبس حبس صافي يا شوفير، العريس مات يا ابو قلب، مات العريس. يا لطيف، هذا ماشي شوفير، هذا pirate de l'air هذا. يا ابو بريطه ما تخافش. كيفاش ما نخافش؟ انا راني في ال danger، انت تقول ما نخافش. احبس يا ولاد. عرفتها ما اللي طلع عرفتها. تعرف والله وراطي الماتش نقطعك، نردك دم، نردك saucisson. تصوصا ياكلك تصوصا. ايه احكي. روح يا شوفير، روح روح روح. يا لطيف يا لطيف، السرقة بالجملة، هي يسرقوا الكار ويزيدوا لعبه. حبس على يقول لك حبس. ما تضحكنيش يا عمر، هذاك راح نطيح انايا. يا ابو بريطه ما تخافش. كيفاش ما نخافش؟ انا راني في ال danger، انت تقول ما نخافش. احبس يا ولاد. علاش هكذا؟ علاش؟ ما تخافش ما تخافش ما تخافش يا ابو بريطه، احكم احكم. واش نحكم؟ اسمعوا، انا قريب نحكوا يا حبيبي، انا قريب نحكوا. يا خا ترجلوا معايا، مع شوفير الاخر ما واسد والو غير انا. الشوفير حبس حبس. راح تقتلنا، حبس. نحيدك 10 سنين بعدين. هذا بيهبل هذا. اخوك خلينا نهضر مع هذا. اسمع يا شوف، رحم الله والديك روح بالعقل. الناس اللي تخلقت هنايا ضحكتونا ولا وشنو هدايا؟ اسمع خلينا نشوفوا ولا خليونا نرمي مع فيك. جمعية ونطالب بعقوبة هذا المجرم الفتاك. اسمع، حلوا تواقي، حلوا تواقي، حبيتوا تقتلوني ولا واش؟ يا ربي، يا ربي. اسمع اسمع اخويا، راك عارف بلي طوموبيل فيها الفرانات. ايه على بالي. صح، وهذه هي الاولى وهذه هي الاخرى. اليوم ما تفرش معاك. يا الخوه سامحوني، يرحم والديكم، والله يعاونكم ويكثر خيركم. اليوم نهار، اليوم نهار. استنى نفهمك. ما تفهمنيش اخويا، ما تفهمنيش اخويا. فهمني، فهمني. احكموه احكموه، اشرب دمه، احكموه. حبسوا حبسوا، او قدامنا عرفه. ورا بعد تديري عليه، بعد واحد ما يدخل روحه. اسمعوا، احكموه، واحد ما يدخل روحه. اليوم نشرب له دمه، واحد ما يدخل روحه. وين؟ سامحوني، الله غالب. مبروك عليك الحاج. يبارك فيك، الله يعيشك. يجعلهم يسلمكم يسلمكم. بقيت عليكم. ها يوم ما والماتش ما تعرف بلي راحوا ولا لا. وهادو شكون؟ هادو عمومهم جاو يباركوا لكم. ايه، العقوبة ليكم ان شاء الله، العقوبة ليكم. ما تنسى لهمش الطمينه. ما راسي بعد بعد. ليك ليك. راكم تشوفوا يا جماعة. واش هذا؟ ورا ورا ورا. جابوا بالرقه. حبس. شوف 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 شوف. يا عمري، مبروك عليكم. يسلمك، العقوبة لوليداتكم ان شاء الله. يا هيا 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 هيا، نروحوا ليهم. الله يعيشكم. ها يسلمهم يسلمهم. مبروك. اوه بوتاتو، مبروك عليك. يبارك فيك يبارك فيك. هيا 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 هيا، ساعدوا ساعدوا. يبارك فيك يعيشك. بطيت الرقم ثلاثة. شبالك. تدخلي في الحومة. الله خير. هذه البداية. مبروك عليك. فعلا بها راك مبريسي بالكار وطالع تجري، راك مقلوب فيها ثلاثة. هيا هيا هيا. والله مبروك علينا هذه البداية، مازال مازال. مبروك علينا هذه البداية، مازال مازال. الطب. طمينه من عندي. اسمعوا اسمع، في خاطر هاد الصبيان هادو الركبة اليوم من عندي ومن عند عمر باطل. اسمعوا، قبل ما نبداو انا نخلص الكار كل واحد. استناو استناو، مازال مازال، وليكم العشية طمينه. اسكتوا اسكتوا، انا وعمر اليوم من عند الشركة تركبوا بطل. زغرتوا يا نساء. اطلع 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 للسطاد للسطاد، باسا وروطار اطلع. هيا اطلع. بس تعرف بلي بابك قادر يا سي، صرفت عليك بيس كامل على جالك. او يضحك يا عجبك الكلام. الحاج الحاج الحاج، العقوبة ثلاثة واحد اخرين سرقوا لافيون. عليه مسرق الدنيا. هذا الاول مول الشاي، وهذا الثاني مول الشاي، وهذا الثالث مول الشاي، العقوبة الرابع مول الشاي، العقوبة الخامس مول الشاي. هيلالا يا حناني يا حناني مول الشاي. اسمع حاج مشاكل، شوف خطره اخرى ما تجريناش كيما جريتنا، ما تسرقش هكذاك ترولي، قلنا نوروا لك كيفاش تسرق. يا عمر ولا ما كاش الكيلو. العقوبة الخامس مول الشاي، عين الشيطان مول الشاي، خلوص عليهم يا والطمينة مول الشاي، روحوا ناكلوها مول الشاي، يا وعند الحاج مول الشاي. هاي لا لا يا لا لا ولا ولا عليهم يا. هيا هيا 20,000 من عندي. هيا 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 عمر، انا ثاني زيد تعطوني. اي خرجت بالفاينة سرقناها 220. هيا هيا زيد هكذا. هاي جابوا حق الحليب.